بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا أم إسلام معاكم في مطبخ أم سمسم. النهاردة هنعمل مع بعض محشي ورق عنب ومحشي كرنب، وهوريك ازاي تسلقي الكرنب سهل قوي من غير ما تغلبي نفسك، وحاجة جميلة لبناتنا، فيديو جديد لبناتنا الحلوين وعرايسنا اللي داخلين على جواز أو اللي اوريدي اتجوزوا يعني. النهاردة هنعمل مع بعض المحشي التحفة ده جميل جدا، وهنعمل مع بعض هنعمل كرنب برضو. بصوا المحشي قد ايه شكله يستهف يا جماعة. وهنعمل كمان الكرنب مع يعني نعمل ورق عنب وهنعمل كرنب. يلا بقى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هنا معايا كرنبايه جميله اهي. الكرنبايه دي انا جبتها ب 15 جنيه. طبعا اسعار الكرنب اليومين دول ضربه ضربه جامد. ومعايا ورق عنب، الورق العنب جميل قوي برضو ما شاء الله. كيلو ب50 جنيه برضو، جبته ب5 جنيه خضره كده. وتعالوا نشوف مع بعض هنعمل ازاي الكرنب التحفه ده. دلوقتي انا هحشي الورقتين الخضر اللي بره دول لان انا مش هعملهم. زي ما انت شايفه كده، هحاول اطلع الورق اللي تطلع معايا سالكه، اخبطها من فوق كده بالسكينه واطلعها من تحت زي ما انت شايفه كده. احوش ورقه ورقه كده. الورق اللي هو الاخضر ده اللي انا مش هعمله. طبعا من هنا كده انا هبدأ بقى كده، ده الورق اللي انا هعمله. يعني الورقة دي كده كويسة تمام، والورقة التانية دي برضو كده تمام. هنا طبعا لو لقيتي الورق مش هيسلك معاكي، احنا مش هنهري بقى الكرنبة بتاعتنا، لا تعالي اوريكي بقى هنعمل ايه. معاكي السكينة، زقم السكينة بقى كده ودخليها في الكرنبايه من فوق، وحاولي تضغطي على تحت لجوه ما تطلعيش لبره، بحيث ان انت تطلعي الراس بتاعه الكرنبه. بس ما تهدريش في الورق. بصي الراس طلعت معايا سهله اهي. تعالي بقى على النار نشوف هنعمل ايه مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هنا انا حطيت الميه بتاعتي بتغلي، ورحت نازله بيها بالكرنبه على طول. حطي حبه ملح، حطي ليمونه. تمام. هنا احنا بنسلق الكرنبه، حطيت اهو. مجرد الميه غليت عليها بروح قلباها وادخل جواها ميه سخنه كده عشان تفك معايا بسرعه، ما تغلبنيش بالكبشه كده. تمام. حطي كده ميه جواها كده كده بالكبشه لحد انت اصلا هتبص تلاقيها فكت معاكي بقى على طول. هتسحبي الورقه هتلاقيها اتسحبت معاكي سهله. تمام كده زي ما انت شايفه كده. هنا هبدا اخرج الورقه. ممكن بقى هنا تستعملي معلقتين، معلقه من تحت ومعلقه من فوق. طبعا هنا انا جبت المعلقه بتاعي، حاولت ان انا اشد بايديا، طبعا اتلسعت فرحت جبت المعلقه. بصي هسلكي بقى الورقه دي كده تمام. هسلك الورقه التانية كده، هلاقيها لسه مثلا شويه، حطيها في الجنب عادي ما يضرش، وطلعي غيرها زي ما انت شايفه كده. استعملي معلقتين، انا كده كنت بستعمل معلقه واحده بس هجيب التانية دلوقتي. غطسي الكرنبه كلها كده، وحاولي بقى الورق اللي تلاقيها كويسه طلعيها، اللي تلاقيها كويسه طلعيها. هتلاقيها بقى ما شاء الله يعني على طول. ما تعوقيش عليها لان الكرنبه ملوش روح يا جماعه، ما تعوقيش عليها. تمام. الميه دي فيها حبه كمون وحبه ملح وفيها ليمونه. انا حطيتها فيها يعني كده تمام. اقلبيها بقى كده واقلبيها كده، حاولي تفككيها كده من بعضيها. انا كده استعملت معلقتين. حاولي تفكيها كده من بعضيها زي ما انت شايفه. طبعا ما تبصش على شكل الحله بتاعتي لان الحله دي اللي انا بستخدمها للسليق وللحاجات اللي زي دي، عشان كده هتلاقوها مش هي، معلش بقى على قد الايد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طبعا لو جديده معايا اول مره تشوفيني، يا ريت تشتركي في قناتي فضلا وليس امرا. شفتوا؟ ايوه كده. طلعي بقى واحده واحده كده لحد ما نطلع كل الكميه بتاعتي. انا طبعا مش عايزه اطول الفيديو، فعشان كده انا سرعته على قد ما اقدر لان الفيديو كان هيبقى ممل بصراحه. طب تمام كده كده انا خرجت، وهنزل بقى الورقتين اللي انا حشتهم من على الوش، اللي هم كانوا اخضر شويه بس مش اخضر، هم حلوين يعني. يعني مش خضر ولا حاجه. هنا هقلبهم كده زي ما انت شايفه. تمام كده. انا كده هنا كنت مجهزه ورق العنب، هخرج بقى الكرنب ده وهنزل ورق العنب. تمام. انا بطلع الكرنب ده على فكره يا جماعه في ميه بارده عشان ما يعني اوقف السوا بتاعه. يعني انا طلعت خدته بقى كده تحت الحنفيه بقى وشغلت عليه الحنفيه بردته. وهنا ورق العنب طبعا هسيبه حوالي دقيقتين 3 على الجنب ده ودقيقتين 3 على الجنب ده عشان اسلقه يبقى كويس ما يبقاش يشد معايا. هنا هو تمام. انا كده هخرجه. سيبته دقيقتين على الجنب ده وقلبته، سيبته دقيقتين على الجنب التاني. هنا انا هخرجه بقى، وتعالوا بقى نشوف هنعمل ايه مع بعض. هعمل لكم احلى خلطه محشي محترم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هنا انا اشيل الميه دي، وهنا جبت حله بقى على النار هحط فيها بقى ايه عندي هنا بقى معلقتين دهن محترمين كده. هنزل بيهم زي ما انت شايفه كده. ده دهن يا جماعه، او الشحم اللي هو بتاع اللحمه، لو مش عارفه انتوا بتسموه ايه بالظبط. بس هو بصراحه بيفرق جدا بالذات لما يبقى المحشي فيه كرنب، حكايه في الكرنب. تمام. هنا انا نزلت بيه، هسيبه بقى طبعا يعني كده انا حبيت ان اقرب الكاميرا. هنا انا هسيبه بقى لحد ما شايفه بقى ياخد لون كده معايا او بساح. هنزل بقى بحبه زيت، وهنزل ببصلايه حلوه كبيره كده او بصلتين. المحشي روح ببصل يا جماعه، بصليتين حلوين كده. وهنا هكون انا مجهزه عصير طماطم جنبي. مجرد البصله هتاخد اللون الاصفر الدهبي الجميل اللي انت شايفاه ده،
هنزل على طول بالطماطم، عصير الطماطم بتاعي. تمام كده، قلبي بقى كده، قلبي ووطي النار بقى وسيبيه يهدى. هنا ورق العنب بتاعي انا غسلته كم مره تحت الحنفيه كده وفكيتهم، وحاول ان انا اغسله واحده واحده زي ما انت شايفه كده. لازم تغسليه واحده واحده، لان ورق العنب بيبقى فيه تراب، فيه عنكبوت من الشجره بقى كده. فلازم ان انت، انا كده غسلته كتير تحت الحنفيه وجبته حبه ميه، قعدت حبيت ان انا افرزه ورقه ورقه بقى زي ما انت شايفه كده. تمام. هنا انا بقى اخلص كل كميه ورق العنب عشان ما اطولش عليك الفيديو وهرجع معاك. طبعا هنا انا هخلص كل الكميه بتاعتي و... وهكمل بقى، هعمل كرنب كمان معاكي. يلا بقى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لو جديده معايا يا ريت تشتركي في قناتي. هنا بقى انا هعمل الكرنب بتاعي، هقطعه برضو كده واحده واحده. خليكي بس معايا وانا هوريكي احلى محشي هتعمليه معايا بتكات جميله. دلوقتي انا كنت حاطه الصلصه على النار، او التسبيكه اللي عملتها للمحشي على النار، وهعمل معاكي اقطع يعني الكرنب والحاجات دي معاكي. تعالي بقى نقطع مع بعض الكرنب بتاعنا. بصي، وحطيه في مصفى، حطيت ده في مصفى، حطي ده في مصفى عشان الميه تنزل منه. هنا بقى هنجيب بقى العصايه زي ما انت شايفه كده. انا عايزه اوريكي من قريب قدام الكاميرا كده، بلمها على ايدي واقطع العصايه زي ما انت شايفه كده بتاعت الكرنبه، واقطعها واحطها اقطعها على قد الصابع اللي انت عايزاه. تمام زي ما انت شايفه كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا ريت لو انت جديده معايا حبيبتي تشتركي في قناتي. زي ما انت شايفه كده، احنا عملنا الكرنب ده مع بعض قبل كده، قطعناه مع بعض قبل كده، عشان كده انا يعني ما حبيتش ان انا ارزل عليكي واجيبه وانا بحشي، فانا حشيت الورق العنب بس لاني اول مره اعمله معاكم. تمام. يلا بقى يا حبيبتي اتفضلي، لو جديده معايا وما اشتركتيش يلا بسرعه انزلي اشتركي. شايفاكي اللي لسه ما عملتش اللايك، شايفاكي. يلا بسرعه حطي اللايك اواه. هنا بقى انا بقى نبدا بقى نقلي مع بعض كده. انا خلصت، يلا بقى نقلي مع بعض التقليه. هنشوف التقليه عملت ايه معانا. هنا انا كنت غاسله الرز ومجهزاه. احط كمون وفلفل اسود وكزبره، طبعا كمون وفلفل اسود وكزبره وملح وحبه سكر صغير عشان اعادل الحموضه بتاعه الطماطم. تمام. هنا انا هقلب بقى هقلب الطماطم كده، وهحط بقى الرز واقعد اقلبه. مهم قوي ان انت تسيبي الرز على النار حوالي ما يقلش عن يعني بتاع 5 دقايق كده، عشان احس ان التقليه بتاعتي اتشربت كده معايا. تمام كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قلبي بقى الرز كده كده لحد ما تلاقيه كده تمام. هنا بقى اهو، شفتي بدأ بصي خلع ازاي من الحله كده. تمام. انا بحب اشربه على النار. هنا هطلعه بره واحط مع حبه الخضره اللي انا كنت غسلاها معاكم، كمون وبتاع ده كزبره وبقدونس شبت وكزبره وبقدونس، غسلاهم مقطعاه كويس. هنلفه مع بعض بقى الورق العنب بتاعنا. هنقلبه الاول كويس كده، وشوفي بقى اظبطي ملحك، شو دوقيه، لو عايز ملح زوديله، لو حابه تحطي شطه حطي. انا ما حبيتش احط شطه لان عندنا بابا اسلام يعني ما مش بيحب الحمي وكده، فانا بضطر ان انا اعمل اكل اليومين دول من غير شطه عشان لو انت حابه تحطي شطه تقدري تزودي شطه. تمام. هنا يلا بقى مع بعض هنشوف هنحط ايه في الحله من تحت. كده انا نضفتها تمام. هجيب حله بقى، فضيتها اسفه. هجيب حله بقى واقطع بقى فيها ايه من تحت. عندك بقى بصلايه، وقطعي جزرايه، وقطعي طماطمايه، وفصين توم. ده في الحله من تحت. تمام كده، عشان هنلف مع بعض ورق العنب التحفه ده. يلا حبيبتي لو جديده معايا يلا بقى اشتركي بسرعه في قناتي ودوسي لايك، اوعي تنسي اللايك لو سمحتي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هنا انا قطعت كل الحاجه معايا. في فصين توم اقطعهم اهم، 3 4 فصوص كده بيفرقوا بصراحه في الطعم. وتعالوا بقى نلف مع بعض المحشي الجميل ده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يلا يا امارات، يلا يا حلوين، يلا يا عرايس، يا عرايس يا حلوين. ما تنسوش بقى تشتركوا في قناتي وتعملوا لايك. يلا بسرعه يلا بسرعه. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه يا امارات. دلوقتي هنلف بقى الورق العنب بتاعنا. خدي بقى الورقه كده، تحطي حبه الرز بتوعك وتلمي على جوه. تلمي كده وتلمي على تحت، بس حاولي يعني ايه تضغطي على الرز بتاعك بحيث ان انت تلفي الصابع جميل. حطي حبه رز حلوين كده ما تقلليش، لان ورق العنب بيحب الرز كتير. وانت هتلفي على الحته اللي هي مش ناعمه، يعني الناعمه هتبقى هي اللي بره. تمام. انت هتحطي الرز جوه على الحته اللي هي مش ناعمه، اما الناعمه هتبقى هي اللي بره. وهتقلبي من هنا ومن هنا كده وتلفي الصابع لجوه زي ما انت شايفه كده، او لبره حسب ما انت عارفه. تمام كده. تمام. طبعا ده شكله هو، بصي ايه رايك. يلا بقى انا هلف بقى الكرنب وارجع معاكي عشان مش عايزه اطول عليكي الفيديو. يلا بقى لو لسه ما اشتركتيش انزلي اشتركي بسرعه. هنا طبعا انا خلصت. هنا طبعا الكرنب بتاعي اهو، انا حطيته على النار. وهنا دي الشوربه بتاعته اهو. انا مش بحب اغطيه، مش بحب اغطي الشوربه، لا مجرد الشوربه تبان مني من الحله خلاص كده تمام.
وده قرن فلفل انا حطيته على الوش عشان يدي طعم جميل للورق العنب. يلا بقى، لو جديده معايا وما اشتركتش في قناتي، يا ريت تشتركي وتفعلي زر الجرس فضلا وليس امرا. ايه رايكم بقى؟ طبعا هوريكم ده، وده اللي عندك الكرنب بتاعي كمان اهو بدأ يستوي ما شاء الله يعني.